الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين. نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونستغفره ونستهديه، ونصلي ونسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينور قلوبنا بذكر أبي عبد الله الحسين صلى على محمد وآله محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السيرة الحسينية سلام الله عليه في الحقيقة مدرسة ثقافية عريقة تنبع من الوحي والنبوة، ولذلك صار الإمام مصباح للناس، وكل من اهتدى بنور هذا المصباح وتمسك به ومشى في دربه أيضا أصبح مصباحا لمجتمعه ولأهله وعشيرته. فأصحاب الحسين عليهم السلام أيضا صاروا مصابيح، وعلى طول التاريخ كل من صار على هذا المنهج اقتبس من نور الحسين عليه السلام وأصبح منه مصباحا ينير الدرب للآخرين. فيجب أن نهتم في مثل هذه المجالس الحسينية للتعرف أكثر وأكثر على سيرة سيد شباب أهل الجنة وكلماته ومنهاجه ونوره ومصباحه. يجب أن نتعلم منه. هذه المجالس مدارس ثقافية، نتثقف بثقافة الحسين سلام الله عليه. هناك فرق بين الثقافة والعلم. طبعا ذكر المحققون والكتاب حول الثقافة والعلم واختلافهما وموارد الاختلاف بينهما كثيرا، لا ندخل في التفاصيل. إجمالا لنأخذ بهذا التعريف للثقافة. الثقافة هي المعلومات والطبائع التي تنعكس على سلوك الإنسان وتترجم في سيرته وسلوكه وتوجهاته وأهدافه. هذه ثقافة، بخلاف العلم. العلم ليس له أثر مباشر على سلوك الإنسان. الإنسان عندما يعطش مثلا يحتاج إلى ماء، يشرب الماء ويرتوي بالماء، سواء تعلم وعرف حقيقة الماء، العناصر التي تشكل الماء مثلا كيميائيا أو لا، هذا ما يأثر على سلوكه. يعطش يريد ماء،
يشرب الماء. هذا علم أن تركيب الماء من ماذا؟ ما هي العناصر التي يتركب منها الماء؟ النظريات الطبية، الهندسية، الفيزيائية، الكيميائية، الحساب، الهندسة، الرياضيات، هذه علوم لا تؤثر بشكل مباشر في سلوك الإنسان، في حياة الإنسان، في أهداف الإنسان، ما لها أثر، يستفيد منها الكل من كل المذاهب ومن كل الثقافات. لكن الأمور الثقافية، الثقافة بشكل عام ليس هكذا. الثقافة تؤثر وتنعكس في سلوك الإنسان في الحياة. الإنسان الشجاع اللي يمتلك مثلا ثقافة الشجاعة يختلف طريقته في الحياة عن الإنسان الذي ليس متثقفا بثقافة الشجاعة مثلا، متلبس بالجبن، وهذا الشكل يعيش ذاك بشكل آخر. الإنسان الذي تربى على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، إذن بعد في حياته ما يتمكن أن يكون حياديا بالنسبة إلى ما يجري في مجتمعه. إذا شاف منكر يتخذ موقف، إذا شاف معروف يتخذ موقف آخر. يعني الإنسان الذي لا يهمه الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لا تشوفه حيادي، يعيش بسلك آخر وبشكل آخر في المجتمع. الإنسان الذي مثلا تعلم متثقف بثقافة الفتوة والنشمة، يعيش بشكل حركاته سكناته تصرفاته يكون بشكل إنسان الأغام بشكل آخر فاقد لحالة الفتوة وثقافة الفتوة والوفاء، بشكل يسلك سلوك آخر. هذه الثقافات المختلفة لها مردود مباشر وأثر مباشر سلبي أو إيجابي على حياة الإنسان، بينما النظريات العلمية ليست هكذا. مباشرة بتقول لك النظرية العلمية أنه افعل كذا أو لا تفعل كذا، هاي افعل لا تفعل هذا تأثير ثقافة الإنسان. سيرة الإمام الحسين سلام الله عليه مدرسة ثقافية. هاي المجالس الحسينية لابد أن تثقف الإنسان المؤمن بثقافة الحسين سلام الله عليه، مرجو منها والمطلوب منها هذا. الثقافة اللي الآن تسيطر على هذه الأجواء وهذه المجالس تختلف عن الثقافة اللي موجودة بالشارع. هنا الحياة في شكل، تصرفات الإنسان شكل، يتعلم أشياء ما موجودة بالشارع السويدي في مالمو أو في غير مالمو. تخلي رجلك بالشارع تشوف ثقافة أخرى. هنا نتكلم عن الحجاب، عن الغيرة، عن الوفاء بالعهد، عن الفتوة، عن الشجاعة، عن التضحية، الإيثار، الإحسان وأمثال هذه المفاهيم. حسين هذه المفاهيم الشباب من أطفالنا هنا يتعلمون ويتربون على هذا الثقافة. بينما من يدخل إلى الشارع، من يطلع من النار يشوف ثقافة أخرى. الخطوات فارق بيننا وبين هذا الشيء. عشان خطوة يشوف حجابه هناك، شيء باسم الحجاب، مفهوم باسم مفهوم الحجاب، الحياء، العفة، الغيرة، الفتوة، ماكو. نجي هنا نسمع مثلا العباس سلام الله عليه في يوم عاشوراء بعد جهد جهيد وتلك المواقف البطولية تمكن أن يدخل المشرعة وهو عطشان في قمة العطش، يدخل الماء يغترف الماء بيده ليشرب، فتذكر عطش أخيه الحسين، رمى الماء من يده، يا نفس من بعد الحسين هوني وبعده لا كنت أن تكوني.
هذا حسين بارد المنون وأنت تشربين بارد المعين. هيهات ما هذا فعال دوني. وفاء، هذا وفاء. إننا نتعلم ثقافة الوفاء من العباس صلى الله عليه. وين هذا تجده؟ في شوارع مالكم أو في المدارس، في الجامعات، لكن أكو علم، والعلم حيادي عادة، ما إلى انعكاس على سلوك الإنسان. الثقافة هناك نجدها في هذه المجالس. أو الغيرة الحسينية سلام الله عليه في أواخر حياته عندما سمع أن الجيش صار نحو المخيم تهزه الغيرة وهو في منتهى الضعف من نزيف الدم والجراحات التي تحملها صلى الله عليه، مع ذلك تأخذه الغيرة، يحاول أن يصرخ بأعلى صوته: يا شيعة آل أبي سفيان، إن لم يكن لكم دين وكنتم لا تخافون المعاد كونوا أحرارا في دنياكم. قال ما تقول يا ابن فاطمة؟ شو تريد؟ قال أنا الذي أقاتلكم وتقاتلوني، أريد منكم أن لا تقتربون إلى حرمي ما دمت حيا. الغيرة هذا لا نجدها في المعاهد العلمية في الجامعات. هاي مدرسة حسينية تعلمنا هذه الثقافة. فالمفروض بنا أن نتزود في هذه الليالي في هذه المجالس من هذه الثقافة، نتعلم من الحسين صلى الله عليه وأصحاب الحسين وأهل بيت الحسين مهما أمكن مقدار الذي يسع المجال، نربي أنفسنا ونربي أفلاذ أكبادنا، أطفالنا، شبابنا على هذه الثقافة. هذا المتوقع والمترجى من أمثال هذه المجالس. صحيح إبراز العواطف، اللطم، البكاء على سيد الشهداء صلى الله عليه، كل هذا في محله، ولكن الأهم أن نأخذ الحسين مصباح الهدى، سفينة النجاة، أن نأخذ منه هذه المفاهيم. إذا أخذنا هذه المفاهيم من هذه المجالس ونأخذها إن شاء الله، حينئذ بركة في هذا الدمع، راح تكون بركة في هذا اللطم والولاء وإبراز العاطفة على مصائب أبي عبد الله صلى الله عليه، راح تنتج. الحسين صلى الله عليه راح يفرح لأننا حققنا هدفه وأهدافه. أنا سجلت لكم بعض النقاط من الكتب التي تمكنت أن أطالعها في هذا اليوم. سجلت بعض النقاط عن السيرة الحسينية سلام الله عليه، ما أدري شيء منهم أقدر أبينها هنا. نبدأ من عبادة الحسين سلام الله عليه وخوفه من الله تبارك وتعالى. قيل للحسين، مناقب لابن شهراشو، قيل للحسين عليه السلام: ما أعظم خوفك من ربك؟ يعني كان الخوف مسيطر عليه والخشية أمام الله تبارك وتعالى بحيث كان بارز، الناس يشوفوه يحسون به. ما أعظم خوفك من ربك؟ فقال عليه السلام: لا يأمن يوم القيامة إلا من خاف الله في الدنيا. إذا يريد إنسان أمان في يوم القيامة يجب أن يكون في هذه الدنيا خائفا من الله تبارك وتعالى ومن معصية الله. الله تبارك وتعالى خوف ما يخوف، معصية الله، طغيان أمام الله تبارك وتعالى والمعصية، يكون يخاف الإنسان منه. عبد الله بن زبير إنسان ناصبي تعرفوه، عبد الله بن زبير
بعد مقتل الحسين كان هكذا يعترف، يقول: أما والله لقد قتلوه طويلا بالليل قيامه، كثيرا في النهار صيامه. الناصبي هكذا يصف الحسين سلام الله عليه: أما والله لقد قتلوه طويلا بالليل قيامه، كثيرا في النهار صيامه. هاي ثقافة ونتعلمها من سيد الشهداء سلام الله عليه. نواظب على صيامنا، على صلاتنا، الصلوات المستحبة، الخضوع والخشوع أمام الله تبارك وتعالى. حج الحسين عليه السلام 25 مرة ماشيا ونجائبه تقاد معه. كان متعود الإمام عليه السلام في كل سنة يحج ماشيا 25 مرة. وأقام عليه السلام بعد وفاة أخيه الحسن يحج في كل عام من المدينة إلى مكة ماشيا. هذا المشي إلى بيت الله الحرام كانت سيرة الإمام الحسن عليه السلام أيضا. يقول الإمام الحسين استمر على هذه السيرة بعد وفاة أخيه، عاش 10 سنوات. في هذه السنوات أيضا استمر الإمام على هذه السيرة. الملايين اللي الآن تشوف تزحف مشيا نحو الحسين عليه السلام من كل العالم، هذا شنو معنى؟ هاي من بركات سيرة أبي عبد الله عليه السلام: خضوعه أمام الله، تواضعه أمام الله تبارك وتعالى، يمشي على قدميه نحو بيت الله. هذه هي اللي تجذب الناس مشيا نحو الحسين سلام الله عليه، باعتبار الحسين عبد من عبيد الله تبارك وتعالى. أقامني، كان قيامه في صلاته قيام العبد الذليل. عندما كان يقوم إلى الصلاة الإمام سلام الله عليه كان قيامه في صلاته قيام العبد الذليل ترتعد فرائصه، تأخذه الرعدة والرجفة، ترتعد فرائصه عندما كان يصلي. الله يرحم أحد علمائنا مرحوم الشيخ جعفر التستري رضوان الله عليه، عندما ينقل هذا الحديث عن الإمام الحسين يقول: عن صلاته يقوم قيام العبد الذليل ترتعد فرائصه، يجي يعلق يقول: هو يرتعد عند أفضل العبادات. الصلاة عمود الدين. الإمام الحسين يرتعد عند أفضل العبادات، ونحن لا تأخذنا أدنى واهم وخوف عند أشد المعاصي. كثير من الناس يرتكب المعصية ومرتاح. شو الفرق؟ هو يرتعد عند أفضل العبادات، ونحن لا تأخذنا أدنى واهم وخوف عند أشد المعاصي. بل أنا شايف بعض الناس عندما يرتكب المعصية وراء ارتكابه للمعصية يجي يتبختر، يجي يصوت، شقش ولد فلان، يشرح المعصية اللي مرتكبها للناس براحته، كأنه فد شيء شجاعة، فد بطولة، يبرز عضلاته بهذه المعصية. والإمام سلام الله عليه يقول: عند أفضل العبادات كانت تأخذه الرعدة. كان كثيرا ما يتلو القرآن، يأنس الإمام عليه السلام بالقرآن. ليلة 10 من المحرم، ليلة استشهاده، استمهلهم ليلة، قال لهم: تجدون أنا أحب قراءة القرآن، أريد أستأنس هذه الليلة بتلاوة.
ايش قد يعني خلينا نطبق هذا المفهوم على حياتنا، ايش قد يعني نستانس بتلاوة القرآن. عندنا في برنامج معين لتلاوة القرآن مثلا يوميا، أو في ختم القرآن مثلا في كل شهر، في كل شهرين، في كل 3 أشهر نختم. عندنا اهتمام، عندنا اهتمام بتعليم أولادنا القرآن. القرآن مربي. في ليلة عاشوراء من بركات تلاوة القرآن في مخيم الحسين سلام الله عليه، المؤرخون ينقلون 32 نفر اهتدوا ونجوا ببركة سماعهم لصوت قرآن الحسين سلام الله عليه. التحقوا محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تركوا جماعتهم، جماعة ابن زياد بن سعد، والتحقوا بركة الحسين 32 نفر. القرآن له أثر. لا تجعلوا بيوتكم مقابر. أكثروا من تلاوة القرآن في بيوتكم. هذه روايات كثيرة موجودة في فضل تلاوة القرآن. القرآن نور ينور البيت، بركة، خير. قل أنا أحب القرآن، أحب تلاوة كتاب الله. ادوني مهلة ليلة العاشر أستأنس بالقرآن. لهم دوي كدوي نحن شيء نسمع كل سنة. هاي الثقافة. الجود والسخاء، ثقافة الحسينية. الجود في مقابل البخل والشح وحضرات الأنفس الشح. صفات أبي عبد الله الحسين سلام الله عليه تؤكده الروايات وهذه الصفة، صفة البذل، إعانة الناس، الجود، السخاء. ذاك الراوي يقول في إن شاء الله الله يوفقكم دائما تروحون للحج، لكن هذه النقاط في الحج كنت تستذكروها. يقول شفت الإمام الصادق سلام الله عليه في طواف الحج، طواف مستحب، ليلة كاملة من أول الليل إلى الصباح كان يطوف ويصلي ركعتي الطواف، يطوف يصلي ركعتي الطواف. في كل هذه الليلة كنت مرافقا له في الطواف، ما سمعت منه إلا هذا الدعاء: اللهم قني شح نفسي، اللهم احفظني من البخل، اللهم قني شح نفسي. ليلة كاملة الإمام الصادق يدعو بهذا الدعاء. الشح مرض، البخل مرض خطر. اللهم قني شح نفسي. يقول بعدين سألت الإمام عليه السلام ماكو في الدعاء آخر، شو الليلة كلها قضيته هو دعاء، هل هناك أشد من الشح؟ هل هناك أشد من الشح؟ الإمام أجاب. على أي حال، في رواية يروها أهل السنة الخارزمي ينقل عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وآله: رسول الله هكذا قال بشأن الإمام الحسين عليه السلام: لو كان السخاء رجلا لكان حسينا. قمة السخاء، السخاء صفة من الصفات. هذا إذا كان الإنسان بشكل إنساني يريد يتمثل، هذا الرجل، هذا الولد، ولدي الحسين. لو كان السخاء رجلا لكان حسينا. إن الحسين عليه السلام ورث مواريث. هذا الإرث منين إجا ما أدري، ما كاتبين. ورث مواريث من الإمام أمير المؤمنين من غير ما أدري. إن الحسين عليه السلام ورث مواريث فتصدق بها قبل أن تقسم. عادة يتوفى الإنسان يخلي تركه، يترك مقدار من المال
يقسموا بين الورثة، بعدين كل ورثة يجي يأخذ حصته يتصرف به اللي يريده. الإمام عليه السلام قبل أن يقسموا هذا التركة الإرث اللي واصل بيده، قال إرث ما ورثته من فلان تصدقوا به على فقراء المسلمين، دون أن يعلم شيء المقدار. إن الحسين عليه السلام ورث مواريث فتصدق بها قبل أن تقسم. أعطاه رجل رقعة كاتب بحاجة وأعطاه للحسين عليه السلام حتى يقضي له حاجته. خبزين هاي الورقة يقوم يشوفها يقرأها شنو حاجته يروح يقضي له. أعطاه رجل رقعة فقال له حاجتك مقضية قبل أن يقرأه، قبل أن يقرأ قال له حاجتك مقضية. فقيل له هل رأيت ما فيها؟ شو مدري شنو مكتوب فيه. وطالع وبعدين يقول له اعطي كلام. شلون قبل ما تقرأ تعطي كلام؟ حاجتك مقضية. قال عليه السلام أخاف أن يسألني الله يوم القيامة عن وقوفه بين يدي حتى أقرأها. هذا واقف هناك أنا أفتح الكتاب وأشوفه وكذا، هذا وقوفه وقوف ذل بين يدي، يتحير ما يدري أنا أستجيب له ما أستجيب له. الدقائق اللي هذا الموقف يقفه موقف الذل، أخاف يحاسبني الله يوم القيامة. يقول ليش أذلت هذا المؤمن؟ يسألني الله يوم القيامة عن وقوفه بين يدي حتى أقرأها. لا قبل ما أقرأ حاجتك مقضية. طبعا أقول كان محتاج حقيقي يعني مو متسول اللي على أي حال. هذا سخاء الإمام سلام الله عليه. أعطى لسائل أتى إليه أحد المؤمنين الفقراء، يجي من الإمام وسأله شيئا أعطاه 1000 بدر أعطاه 1000 دينار 1000 درهم، أعطاه 1000. هذا تعبير الرواية. لذلك الرجل فأخذها ينقدها، قام يحسب ايش قد هذا اللي شوف ايش قد الإمام أعطاه. فقال له الخازن الشخص اللي مسؤول عن أموال الإمام عليه السلام سأله قال له أبعتنا شيئا؟ قال مش تجاي شيء بايعني حتى تقوم تحسب ساعة مش قد ما أعطاك أحمد والدي. أبعتنا شيئا؟ فقال إيه ماء وجهي، أنا بعت ماء وجهي. الإمام سلام الله عليه السلام قال صدق أعطه 1000 و1000 و1000. الأول لسؤالك، والثاني لماء وجهك، والثالث لأنك أتيت. هذا السخاء. وكان يقول سلام الله عليه إن حوائج الناس إليكم من نعم الله عليكم، فلا تمل النعم فتتحول إلى غيركم. أي نعمة الإنسان المؤمن المحتاج من يجي يظهر احتياجه وأنت تعلم أنه محتاج، هاي نعمة الله تبارك وتعالى أنعم عليك. لا تهمل هذه النعمة، فلا تمل النعم فتتحول إلى غيرك. تواضعه عليه السلام. كان الحسين عليه السلام يجالس المساكين ويقرأ إن الله لا يحب المتكبرين. مر على صبيان معهم كسرة خبز، قطعة خبز، الصبيان قاعدين يأكلوا معهم كسرة، فسألوه أن يأكل معهم. السيد تعالى يقول يعني تفضل. جلس فأكل معهم، ثم حملهم إلى منزله فأطعمهم وكساهم، وقال هذا التعبير، وقال إنهم أسخى مني، إنهم أسخى مني. ليش؟ لأنهم بذلوا جميع ما قدروا عليه
وأنا بذلت بعض ما أقدر عليه. هم بس هاي الكسر كانت بذلوا، بس أنا أعطيتهم بعض. إنهم أسخى مني. المحقق التستري من ينقل هذه الرواية يقول: لا، بل قد سخى لا بجميع ماله، بل بما يتعلق به، بمهجته، بأهله، بأولاده. هذا سخاء. أعطى كل شيء في سبيل الله، وبذل مهجته ليستنقذ عبادة المنبذل. أكو دعاء ينقله الإمام زين العابدين سلام الله عليه عن زين العابدين عليه السلام قال: ضمني والدي إلى صدره يوم قتل، يوم عاشوراء، اجى بالخيمة زارني وضمني إلى صدره والدماء تغلي من تحت الدرع اللي كان لابسه. أظن ساعة الوداع، وهو يقول: يا بني احفظ عني دعاء علمتنيه فاطمة عليه السلام، وعلمها رسول الله، وعلمه جبريل. يمتى أدعو بهذا الدعاء؟ في الحاجة والغم والنازلة إذا نزلت، والأمر العظيم الفاتح. شنو الدعاء؟ قال: ادعو اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم، وبحق طه والقرآن العظيم، يا من يقدر على حوائج السائلين، يا من يعلم ما في الضمير، يا منفس عن المكروبين، يا مفرج عن المغمومين، يا راحم الشيخ الكبير. باعتبار يدري هذا الأسئلة اللي راح يروح بالإمام زين العابدين مع العائلة مع كذا بمصائب، يعلم هذا الدعاء، دعاء فاطمة الزهراء سلام الله عليها: يا راحم الشيخ الكبير، يا رازق الطفل الصغير، يا من لا يحتاج إلى التفسير، صل على محمد وآل محمد وافعل بي كذا وكذا، اذكر حاجتك. صلوا على محمد. اللهم صل على محمد. هذه وصية الإمام سلام الله عليه لابنه زين العابدين. ثم قال، هذا مهم: إياك وظلم من لا يجد عليك ناصرا إلا الله. إياك وظلم من لا يجد عليك ناصرا إلا الله. الظلم قبيح بشتى أنواعه، لكن أكو ظلم وأكو ظلم. فتظلم فد واحد اللي ما عنده ملجأ غير الله، هذا خطر، أخطر الظلم هو هذا. إياك وظلم من لا يجد عليك ناصرا إلا الله. الله ينتقم ما يشاء. هذا درس، هاي ثقافة. في مثل هذه المجالس كنا نتعلم هذه الدروس. شنو أعظم الحاجات؟ ما دام علم الإمام عليه السلام دعاء فاطمة لابنه الإمام زين العابدين في مواضع الحاجة، خلينا نتعلم شنو الحاجة. احنا دائما نقول الحاجة يعني عندي مريض، عندي لا سمح الله مثلا مبتلى بالفقر، مبتلى بالمرض، مبتلى إذن حاجات. لا، أكو شيء، أكو حاجة هي أعظم الحاجات ذكرها وعلمها لنا الإمام الحسين عليه السلام في يوم عرفة. قال: أسألك اللهم حاجتي التي إن أعطيتنيها لم يضرني ما منعتني، وإن منعتنيها لم ينفعني ما أعطيتني. هاي حاجة مهمة. شنو هي؟ أسألك فكاك رقبتي من النار. هذه أعظم الحاجات اللي احنا كلنا غافلين عنها. دائما فكرنا وذكرنا هاي الحاجات المادية. لا، هذا الحاجة العظمى هي هاي.
اللي إذا أحصلها فكاك الرقبة من النار، بعد كل شيء فقدته فدوى إليه. وإذا ما حصله إذا كل الدنيا من دنيا بي. أسألك اللهم حاجتي التي إن أعطيتنيها لم يضرني ما منعتني، وإن منعتنيها لم ينفعني ما أعطيتني. أسألك فكاك رقبتي من النار. احترام الكبير أي ثقافة. الكافي الشريف هناك ينقل الكليني عن الباقر عليه السلام أن الحسين عليه السلام كان إذا حضر الحسن عليه السلام لم ينطق في ذلك المجلس حتى يقول احتراما لأخيه الأخير. في رواية أخرى ما تكلم الحسين عليه السلام بين يدي الحسن إعظاما له. ما مشى الحسين عليه السلام بين يدي الحسن قط. مرة ما صار أن يمشي الحسين أمام الحسن عليه السلام. هذا أدب، هذه ثقافة. الاهتمام بحقوق الناس، مراعاة الحقوق. صلوا على محمد. اللهم صل على يقول روي عن موسى بن عمير عن أبيه قال: أمري